عشان مشهور يا احمد، انت لازم تبقى مشهور. انتوا اعملوا لايك بقى عشان ابقى مشهور. واللي تشوف يسميني احمد، بس انا اسمي كنشنوشة، والقناة بتاعتي اسمها عائلة كنشنوشة. ويلا نبدأ. ازيكم يا جماعة؟ النهاردة انا كان عندي كده بس كلتهم لحمهم، بس يعني كنت قاعد معذرش يعني. كنت عندي كده كبيرة اهو. يلا كده شوية. طبعا هو المحل